السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي الحلوين، وحشتوني كتير كتير. يا رب كلكم تكونوا بخير. معاكم مي ايمن ميك اب ارتست. موضوع الفيديو النهارده هنعمل مع بعض ميك اب فانتازي. عجبني الموضوع جدا وحسيت ان هو عجبني قوي، فهزهقكم بيه الفترة الجاية قشطة. بس لو انتوا اول مره تشوفوني يا ريت تعملوا السبسكرايب الجميل وتفعلوا علامه الجرس عشان يوصلكم كل جديد بقدمه على الشانل بتاعتي. وبس كده، ويلا بينا نروح على الفيديو. كده وده اللوك النهائي بتاع الميك اب الفانتازي. يا رب يكون عجبكم، ويا ريت ما تنسوش تقولولي في الكومنتس تحت الفيديو ده عجبكم ولا لا، وعجبكم النوع ده من الفيديوهات اصلا ولا لا، لاني انا عجبني الموضوع جدا جدا. بس طبعا رايكم يهمني جدا، وتقولولي عملت اللوك كويس ولا لا. وبس كده. ولو انتوا بتشرفوني اول مره في القناه بتاعتي يا ريت ما تنسوش تعملوا زر الاشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد اول باول. وبس كده، وشكرا.